السلام عليكم، شلونكم؟ اخباركم؟ اليوم فيديو جديد طبعا مسوي اني على مود شخص مدعو جنوب جلواز القواد الكلب. طبعا كلكم تعرفوا ضايف نص الفيس، يا هو يشوفه يضيفه مثل ما شايف، يعرفه وما يعرفه يضيفه بالفيس. هذا جنوب اللي اسمه محمد الجنابي بالفيس بالانجليزي. بالفترة الأخيرة قام يسترعن، شو يسوي؟ شغلات جديدة على اساس هو شنو؟ gangsta و rapper واني 50 سنت وهاي السوالف تعرفوها انتو. اشترى تليفون سوني، كان هو حديقة طبعا عنده تليفون دفتر زبالة مثله. اشترى تليفون سوني، قام شو يسوي؟ يروح الشارع 62 اللي هو اصلا مو منطقتهم، على اساس هو منطقتهم ب 62 بس هو بكم سارة. يروح يتلوق ويا جماعته بالسيارة، يتوسل بصاحبه يقول الله يخليك صعدنا وياك، طبعا تمطر الدنيا. يصعد وجولة في شوارع 62 تحت الأمطار، العاصمة الحبيبة بغداد. لك قوم لك زبالة يا بغداد يا دنيا، حقك أشقة. حاط لي ماسحة تسوي هيك الماسحة. انت وين، انت وينك من بغداد؟ انت رجال قاعد ببيتكم اقرا، عندك امتحانات. ثاني شغلة قام يسوي طه الشيخ، طبعا هذا الوردة طه الحباب، جاي يستنجد فيه قال لي احميني من جنوب، لان جنوب دا يستهدفني بفيديوهاته. جنوب شو انت تسوي فيديوهات على هذا الشاب الرقيق البريء؟ تسوي له فيديو طه الابيض ومناطق البيضاء وما ادري شنو، بياض ناصع وافغاد كنتاكي الشهيرة، مو عيب؟ ولد يعني طالب كلية اول مرحلة، ليش تضحك عليه الناس؟ مو خطية؟ ويشارك بحملات ما علينا نخسر السباق وهاي وينظف بغداد، يعني هو صدق عم يريد يروح على مصلحته بس يعني خطية. ثاني شغلة حاط لي بحر الصورة الشخصية مالتك، لابس لي هاي ما gangsta sweater وكلا والشمس وراكم مسوي هيجي داير وجهك. هاي سوالف امينيم 50 سنت قبل 20 سنة بطلوها، انت شنو جاي يعني تعود رابري؟ انت مو يمها يعني، ما اعرف شو احكي وياك. على العموم بطل سوالفك، هذا تهديد اخير لك ترى محيك من الوجود. احنا هيكارية كنا ترى، وتجمع انيموس العراق معروفين يعني. هذا الفيس مالته قدامي، بكبسة زر كليكين هكره، فدير بالك. تحذير اخير هذا، احنا تجمع انيموس العراق جنوب، دير بالك. باي كيك.